بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك ونبيك وآله وأصحابه أجمعين، فالحمد لله رب العالمين.